دخل النبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم على أم السائب، كانت مريضة، فقال: ما لك تزفزفين يا أم السائب؟ قالت: الحمى لا بارك الله فيها. قالت: الحمى لا بارك الله فيها. قال: لا تسب الحمى فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد. بل ثبت في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحمى: إنها حظ المؤمن من نار جهنم. إنها حظ